طب مين من الشباب الصاعدين اللي ممكن تغني معاه ديو؟ يغنون معي، مو يغني معاهم. اكيد صح. يعني طبعا. اتشرف. انت تختار. اتشرف اتشرف طبعا. بلقيس، بلقيس من الاصوات الجميلة. علي علي صوت يدي.